الو ارماني صاحي الو كعبانو. قصة حب غير واضحة هذه. السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير. معكم بزاف فيديو جديد. قبل ما نبدا الاخوان، ما دير معكم واحد like، بغيت تحط لنا شي commentaire زوين، وما تنساش تبارطاجي الفيديو مع العشان ديالكم. الانستغرام ديالي غادي نخلي لكم هنايا، دخلوا تما عندي كامل الاخوان. اللي عنده شي ريلزات ولا شي حاجة بغاني ندوز شي فيديو معايا هنايا يصيفط لي هنا في الانستغرام ديالي، راه كنشوف كلشي وكندوز كلشي. وبلا ما نطول عليكم بداو الحلقة ديالنا. ولاش اختي معذبة مسكين داك الحكم معاك؟ علاش مسكين هو 5 دقائق هو كاس يخويلك في ديك، راه بقى فيا على حكم مسكين. الله بنات كوزيتكم المراة حدها الساس، تقرا ولكن حدها الساس. نكونوا حنا بحال هكا ونقدروا حنا نمشيو للجنة، parce que حنا ما كنديروش الحوايج اللي غضبوا الله. الحاجة الوحيدة اللي كنديروها ولا هادشي اللي كنا كنهضروا فيه دابا حنا هي التبرج، هي العرا. سي. انا ما كيديروا حتى شي حاجة زعما دي بزاف ولا كرا، لا كيتعروا ماشي شي حاجة زعما. قلت لكم مازال طالعه في الجنة، لا يمكن اختي فين غادا هي. الله غفور رحيم، الله يسمح لي علينا كاملين، ولكن هذا لا. بالنسبة لك كان عندك المشكل تقبل الحيط، la solution عند افريكا بانيوس كاليفورني. هذا هي ال porte-brosse، porte-brosse porte papier hygiénique في الذهبي، الثمن ديالها 6800 درهم، فيها شيته ديال الطواليت. ها شحال قال؟ 6800 درهم. والله واخا تكون كتحيد الذوب هذه ما ديهاش بداك الثمن. او خويا فين غادي بهادشي؟ bikini brésilien هذا اختي شي حاجة top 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 top، ما شاء الله. هذا البنات bikini brésilien، يعني البنات كيرجع la taille بحال البرازيل، شي حاجة top، كيخرج invisible البنات، مع شي جين مع شي صايه جلابه كيخلي. الله تعالى كتقيدكم قسما بالله، الله تعالى تقيدوا بالله. invisible قالت لك، قال لك تبيع ديك la taille ديال البرازيل. لا لا نوريك نسيت بلي كولومبيا تما. خليني. الدراري اللي كيدخلوا la salle وكيبقاو يخدموا غير الكتاف، ما كيخدموش الرجلين. ها كيفاش كتبان اخي ديالي، ها كتبان الناس بحال هكا، وغالبا كتلقى المشي ديالو دايرة بحال هكا ولا لا. الواعره هي ديك النفخة قبل كل خطوه، واليدين يدين تبقاو يديروا بحال هكا. نتوما خدموا الرجلين شوية يا صاحبي، خدموا الرجلين صاحبي كيخدم الكتاف. والله ما كذبت قسما بالله، كاين واحد الرقيوه كاعده تما في راسها وما فيه شي حاجة بزاف، كيبدا يمشي لك وعرفتي بحال ما كان فيهش دخلت الباب، كيبدا يجي مالك وعرفتي يبدا يهز ما عرفتش هز 40 كيلو ولا 50، مالك على حالتك مالك فاضح الدنيا ما فهمتش الله يفهم. غادي يجي الدري واحد transformation غادي تشوفها في الانستغرام ديالي، نوريكم واحد التصويره. خوكم راه عاوتاني راه شوف biceps غادا كضحك عاوتاني ان شاء الله، اللهم بارك، شي حاجة جاية للاخر. اللي ما كيفتخرش بيك la poubelle، العائلة ديالك اللي ما كتفتخرش بيك، اللي ما مسؤولاش عليك la poubelle، صحابك اصدقائك اللي ما مفتخرينش بيك la poubelle. شي شحال واش خايبة تكون راه حافظو ما فاهمش، هي هكا كيطرى طيح ديال الله يحسن العوان. la poubelle الله يتا la poubelle. التليفون طفا وبغيت ندي التليفون ديال الوالد، التليفون ديال الوالد بدون اي سبب. الذين يذكرون ترى بالخلعه عبدو. اسلام بغيت كلشي يدير لي انوفي وعندك تبلوكونيطي اللي بلوكونيطي ما نبلوكونيطيش، ولكن ما تبلوكونيطيش باش ما نبلوكونيطيكمش، ولا بلوكونيطيش غادي نبلوكونيطيكم. يلاه دير لي انوفي هذيك انو abonner abonner abonner، دير لي abonner. واش كتسناو؟ يلاه دير ديك انوبي، ديروا ديك انوبي، دير ديك انوبي صافي، خلينا نوصلوا 100,000 في اقرب وقت. يلاه السبب. وهي براسها ما تيقاتش، ما تيقاتش براسها، حنا بغاتنا نتيقو. راه شويه دوك البنات فن، قسما بالله راه كيهرب ليهم برا برا. والله يا اختي، والله واخا تكون طايبه فيها النواوي. او شوف شوف الغطايه ديال الغلاقه ديال الكوكوط فين لصقات. الله على المرأة المثقفة. هذاك الشيء باش قلت لكم المرأة تقرا ولكن حدها السدس. فاش كيسالي العرس هي ترى سير تشوف فيا، نوض ديني عند ماما، نوض نوض ديني مع صافي خويا، ياك درنا العرس صافي، ضحكنا شويه، لعبنا، ياك طلعنا في العماريه بجوج. نوض عند ماما. هاي ما خسر الفلوس ديال العرس والصداق وهذا، تقول لي نوض عند ماما. هاي هات بلاتي. يا كنبدا بالضحك هكا. نبداو الاخرين. درنا انا وصاحبي نكريو بجوج حيت مفاهمين حنا اول نهار. خويا تاني ولا باقي تهضر معايا؟ السلام عليكم. نيشان، والله الا هكا كنفيق الصباح كنفيق خاسر، ما كنصح حتى شي واحد يكري معايا ولا ما تدويش معايا مع الصباح. يلاه كن démarrer دماغي، ما كنبغيش شي واحد يبدا يزنزل ليا في مخي. كنبغي ال calme، راحة الله، sinon راه غادي نشعل مع والدي. انا الفرنسي شي sinon كيخرج داكشي، واخا الوالد كيقول لي مابقاش نهضر فرنسي، ولكن انا كعزيز عليا. صافي تحمست. خويا راه الزهر ديالك ضيعتيه كامل. انا بعدا عندي كان عندي الزهر اللي كان عندي ديت بيه الباك وديت بيه ال permis، بقات لي وحده هي ديال ندير الدبلوم معاهم الله. وحتى هنا الاخوان كنا الحلقة ديال اليوم. عجبتكم تسجلوا معكم واحد ال like، تخليني شي commentaire زوين، وما تنساش تبارطاجي الفيديو مع العشان ديالكم. الانستغرام ديالي غتلقاو ال lien ديالو في اول commentaire ولا في ال description، ودخلوا عندي تما وصيفطوا لي les reels اللي بغيتوني ندوزهم معايا في الحلقات الجايين. وبلا ما نطول عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. يلا.